السلام عليكم متابعين الكرام والاوفياء، كيف بقيتوا؟ لاباس عليكم؟ احوالكم طيبه؟ نتمنى ان شاء الله لانكم تكونوا على خير وبخير. تحياتي لكم اينما كنتم داخل وخارج ارض الوطن. اسمحوا لنا غبرنا عليكم، خرجنا واحد الخريجه اخواني اخواتي مع الوليدات ديالنا. واحد المكان صراحة زوين زوين بزاف عجبني. ناري هواجه، ناري هواجه، ناري هواجه. كم عارفين اخوتي مع la terrasse c'est vraiment dangereux، صعيب عليه هو. المهم اخوتي، حبيت باش نقول لكم دائما راكم في قلوبنا، وان شاء الله نتلاقاو غدا ان شاء الله بشي مباشر، واخا غير مباشر واحد ان شاء الله نطلع على خوتي العزاز. المهم كنشكر اي واحد سول فينا، توحشنا، وما نساوش من احلى مكان. كنتمناو حظ موفق للمنتخب المغربي ان شاء الله يا ربي العزيز، ودعواتكم. واخوتي بغيت نشارك معكم وصافي هاد اللقيطات هادو، وتحياتي لكم ونتلاقاو ان شاء الله. ندخل دخل دخل دخل. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. المهم الحباب ديالنا، المهم الناس اللي غتسول عليا فين انا، اختي ها انا، انا راه جيت اختي كريت هذا الخير هذا. المهم انا كلشي شوفي كلشي راه الناس راها تتخاطف جايين موحشين. المهم كرينا واحد الدويره غير هنا خوتي، جوية اوستوند. الناس راها تعرف هاد البلاصة هادي مزيان. جبنا وليدات، حيد وليدي حيد حيد. هذا هو الشغل اللي شدني عليكم اليوم. عرفتي تنوريكم واحد الدار زوينة طحنا فيها صغيوره ومحيدقه. ها انت اختي ديما في بلجيكا، جينا للبحر. ها انتم اخوتي العزاز، الله على نظره شحال زوينة وعلى دنيا شحال زوينة اخوتي. ها انا اخوتي، ها اللي غبرني عليكم اخوتي. الله اخوتي العزاز، الله شوية راكم عارفين، واخا حنا قررنا من هاد العام ما نهبطوش، ولكن ضروري ما غتخرج الوليدات. ال centre-ville اخوتي راه البحر راه هو، غادي نقطعو نمشيو لهيه نعومو. خوتي العزاز الغاليين، المهم كنحييكم من هاد الارض السعيدة. ها خوتي اللي خليني نغبر عليكم، ها انا خوتي العزاز سافرت بالوليدات واحد الخريجه خفيفة ان شاء الله تاع المهم واحد une semaine maximum. Donc الجو زوين هنايا، جينا نبروفيتو في هذا المكان الجميل جدا، ودائما بالديار البلجيكيه. يعني حتى هنا راه ملي تيكون الجو تبارك الله زوين راه عندنا فين نمشيو، عندنا ما يتشاف تبارك الله. خوتي الدار غزاله au plein centre-ville، تستاهل فلوسها صراحة، تستاهل اخوتي فلوسها والله العظيم تستاهل. هذه la chambre ديال الدراري عاوتاني، ها هي trois lits voilà. شو تبارك الله، يعني مجهزينها من كلشي. هذا رزق على الصحة والسلامة. ها شوف سبحان الله، ها انت ها البالكو داير بها من لهيه، من ال chambre ديال les parents حتى لهنايا، والبحر اختي من لهيه. ايوا هادشي اللي كاين اخوتي العزاز. كيف قلت لكم العزاز تستاهل فلوسها تبارك الله. شوف اخوتي الديور ديال les vacances عندنا هنايا، انا جيت نشارك معاكم ما شاء الله تبارك الرحمن. ها انت اختي مشيتي للكوزينه طلعي على البحر، مشيتي للصالون طلعي على البحر. يعني بالنسبة les vacances ما شاء الله تبارك الرحمن، والله اخوتي فلوسها ما خسارة فيها قسما بالله. voilà عندنا les chambres ديال الدراري، ما نقولكش راهم راها عامرة. ايوا ما تبقى تبارك الله. ال salle de bain ما نقولكمش كيحمق عين اخوتي مش voilà. ها هو الضو زعما اخوتي، اقسم بالله الا فلوسها حلالا طيبة وتستاهل وتستاهل. ها ال salle de bain، هادي chambre des parents حتى هي اختي عاوتاني الا جيتي تطلي فيها واحد النظرة واعرة. هادي راه في ال centre-ville، واحد البالكون ما شاء الله مسدود، تنشوف كيفاش يتحل. خص تيتحل من هنا وماشي مشكل. البالكون حتى هو تيطلع للبحر، ومن الافضل نخليه دابا مسدود على حسب سيف الدين اللي تبارك الله actif. خوتي العزاز الغاليين، المهم كنحييكم من هذه الارض السعيده. ها خوتي اللي خليني نغبر عليكم، ها انا خوتي العزاز سافرت بالوليدات واحد الخريجه خفيفة ان شاء الله تاع المهم واحد une semaine maximum. Donc الجو زوين هنايا، جينا ن profiter في هذا المكان الجميل جدا، ودائما بالديار البلجيكيه. يعني حتى هنا راه ملي تيكون الجو تبارك الله زوين، راه عندنا فين نمشيو، عندنا ما يتشاف تبارك الله. خوتي الدار غزاله au plein centre-ville، تستاهل فلوسها صراحه، تستاهل اخوتي فلوسها والله العظيم تستاهل. من هنا ان شاء الله غنتابعوا الماتش د الكره اليوم، مربوحه ان شاء الله اخوتي، مربوحه ان شاء الله. دعواتكم مع المنتخب المغربي. Mama. Braaf, Bella. Dat komt omdat ik heel